لما بتحس إنه في شي غلط بيكون فعلا في شي غلط، ولما بتحس إنه اللي قدامك عم يكذب وإنت مانك مصدقه معناته فعلا عم يكذب. لما بتحس إنه فلان متغير عليك مهما برر لك بيكون فعلا متغير. كل لحظة بقلبك ما بتكون مرتاح فيها معناها في وراها شي إنت ما بتعرفه بس حاسس فيه. ما في أصدق من إحساس قلبك، اوعى تكذبه.